السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وفي احوال جيده. ولقاكم هاد لا فيديو ديالي في تمام الصحه والعافيه. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم مشروبات طبيعيه كتحمينا من الانفلونزا، وايضا كتعالج الانفلونزا والسعال وهكا طارده للبلغم. فان شاء الله الا عجبكم لا فيديو ديالي ديال اليوم، فما عليكم غير تفرجوا من الاول حتى الاخر باش هكا تعرفوا على هاد المشروبات وعلى الطريقه باش حضرتهم. فبسم الله على بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله. غنحتاج في المشروب الأول كاس ديال الحليب، 3 العويدات ديال القرنفل أو المسمار، معلقة صغيرة ممسوحة ديال الزنجبيل، وغادي نحتاج هولز. هاد السكاكر اللي كيتباعوا في الحانوت. ممكن أنكم ديروا أي نوع هكا الفانيد اللي مصنوع من المانت أو فليو. وغادي نحتاج باش نحلي هذا المشروب ديالي بالعسل. من الافضل الا ما كانش العسل خليوه هكاك طبيعي. فخديت كاس ديال الحليب درتو في كاسرول، درت معاه معلقه ديال الزنجبيل، وغندير معاه هاد الحبه هذه ديال الفانيل او الهولز. صافي غنديرها فوق النار حتى كتغلى. ونحاول انني نحرك لان ديك الحبه ديال الفانيل كتبقى في الاسفل. ضروري نحركو باش كتذوب، ومن بعد كنصفيوه. وبالنسبه للزنجبيل، الا توفر الزنجبيل طري من الافضل تاخدوا واحد تقريبا سنتيم وتتحكوه وتديروه مع هذا المشروب هذا كيكون من الافضل. ولا ما كانش كديروا سكنجبير هكا يكون مطحون على اليد، يعني كتاخدوه وكطحنوه عند العطار ديالكم. باش هكا كتضمنوا انكم درتوا شي حاجه اللي طبيعيه وما مغشوشاش. صافي كنخلط كلشي، كنصفي في واحد الكاس، وكندير معلقه ديال العسل. انا هنا درت عسل الاعشاب. ممكن ديروا اي عسل توفر عندكم. فمن الافضل بحال هاد المشروبات هادو نحليوهم بالعسل باش كيعطينا نتيجه مزيانه. صافي وتنخليوه حتى كيدفى وتنشربوه مباشرة تحت الفراش وكنعسو. فكيسخن لينا الصدر ديالنا وكيحيد لينا داك السيلان ديال الانف والسعال، فهو فعال جدا. وهنا بالنسبه للوصفه الثانيه غنحتاج لها كاس ديال الماء، نصف حبه ديال الحامض، ونصف حبه ديال الليمون، ومعلقه ممسوحه ديال الكركم. وعندي هنايا واحد 7 العويدات ديال القرنفل، ما بين 5 حتى ل7 العويدات ديال القرنفل. صافي كناخد الكاسرو كندير فيها داك الكاس ديال الماء، كندير فيها العويدات ديال القرنفل، وغادي ندير فيها نص حامضه ونص ليمونه والكركم. بالنسبه للحامض انا درت الحامض البلدي، كيكون افضل الا ما توفرش ديروا الحامض الاخر. فكلهم يعني كيعطيو نفس النتيجه. صافي هنا كنديرو فوق النار غير كيوصل للمرحله ديال الغليان كناخدوه، كنحيدو داك الحامض والليمون، كنحاولوا اننا نعصروه باش نستافدوا من ديك العصاره ديالو. وبالنسبه للقرنفل حتى هو كنحيدوه وكنصفيو المشروب ديالنا. بالنسبه لنصف حامضه ونصف ليمونه اللي احتفظتوا بهم، ممكن انكم تزيدوا تعصروهم هنايا مع هذا الخليط وتشربوهم. فهنايا بالنسبه لهذا الخليط فاش كان كيغلي فوق النار كناخذ واحد الفوطه تنغطيها على وجهي، وتنحاول انني نستنشق داك البخار اللي كيطلع، فتا هو مزيان كيسرح لنا الجيوب الانفيه. صافي وكنشربوا هاد المحلول حتى هو سخون من بعد ما كنصفيوه. كيف شفتوا معايا عصرت داك الحامض وداك الليمون بواسطه مصفات هكا، وغادي نصفي هاد المحلول وغادي نشربو. حتى هو كنحليوه بالعسل، اي نوع ديال العسل توفر عندكم كديروه. من الافضل انكم ما ديروش السكر، يعني تخليوه طبيعي او لا تديروا العسل باش يعطيكم نتيجه مزيانه. هنا غادي نستعمل العسل ديال الليمون. غادي ندير واحد المعلقه في هذا الخليط وغادي نخلط وغادي نتناولوا. بالنسبه لهذا الخليط دائما او هاد المشروبات يتشربوا دافيين وانتم غتنعسوا. صافي تشربوهم وتغطاو، لان غادي تحسوا بالتعرق. وايضا داك السيالة اللي كيكون عندكم في النيف وداك المخاط داكشي كله كيحيد باذن الله. وبالنسبه لهاد الوصفه ديال اللفت فايت اللي تقاسمتها معكم في فيديو سابق غادي نعاودها غير بعجاله. كناخذوا اللفت، هاد اللفت اللي فيه الموف او اللفت الاخر الطويل الابيض. الا كنتو غتستعملوا هاد اللفت الموف كتغسلوه دائما مزيان، وكتحيدوا ليه داك الطريبيش الفوقاني كتفرغوا لداخل.
وكتعمروه بالسكر، سكر حبيبات أولا السكر الثقيل أولا العسل. فمن الأفضل أنكم تديروا العسل كيبقى شي حاجة اللي طبيعية. وبالنسبة لهاد اللفت الأبيض إلا كنتو غديروه ما توفرش عندكم هاد اللفت الموف، كتاخدو داك اللفت الأبيض كتحكوه. وبالنسبة لهاد اللب اللي كنفرغ من هنايا فتا هو كنحاول أنا نقطعو قطع صغيرة أولا نحكو، وتنزيد عليه هاد اللفت تا هو، وكندير ليه السكر أولا العسل كيبقى لكم الاختيار. دائما كيبقى العسل من الأفضل شي حاجة اللي طبيعية. صافي تناخد هاد اللفت اللي حكيت كنجمعو مع اللفت الاخر اللي خرجت من اللب ديال هذيك اللفته الموف، كنزيد عليه كميه ديال السكر وتنحرك. وبالنسبه لهذيك اللفته الموف كتعمروها يا اما بالعسل يا اما بالسكر. انا كنعمرها بالعسل باش كيجي كندير شي حاجه اللي تتكون طبيعيه ومزيانه لا للكبار ولا الصغار. وكديروا اي نوع ديال العسل توفر عندكم، العسل ديال الاعشاب اولا العسل ديال الليمون اللي بغيتو. صافي وتنحتفظوا بهم يعني تنغطيوهم حتى للصباح عاد باش كنقدروا اننا نتناولوا هذا المشروب. فهنايا درت واحد المعلقه ديال العسل وخليتها، فهاد العسل ما غيبقاش هكا ثقيل، ما غيبقاش بهذا القوام، غيولي على شكل سيرو في الصباح. كنغطيها حتى للصباح، وفي الصباح هذا هو الشكل ديالهم من بعد ما داك اللفت طلق الماء ديالو والسكر حتى هو داب. صافي تيعطيني السيرو هكا اللي كنديرو في واحد العلبة محكمة الإغلاق، ومن الأفضل تكون علبة زجاجية. وبالنسبة لهاد اللفت اللي كيكون الفوق إلا بغيتو تناولوه راه كتناولوه كيكون لذيذ. واللي ما بغاش راه كيتخلص منه. صافي وبالنسبة لهذا اللي درت فيه العسل فكيعطيني قوام حتى هو ديال السيرو. فكانوا هادو هما المشروبات ديالي ديال اليوم، المشروب ديال الكركم، والمشروب ديال الحليب، والمشروب ايضا اولا السيرو ديال اللفت والعسل. فهاد المشروبات طبيعية وفعالة، هي المعتمدة عندي في الفترة ديال الانفلونزا. فكنستعملهم كوقاية وكعلاج أيضا في حالة الإصابة. لا أنا ولا وليداتي ولا يعني الناس اللي تنعطيهم هاد الوصفة كتنجح معاهم، فهي وصفة فعالة ومجربة وأنا معتمداها لسنين. فكنتمنى إن شاء الله تعجبكم وحتى نتوما تجربوها، وإلا عجباتكم تشاركوها مع الأهل والأصدقاء باش هكا تعم الفائدة. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفة جديدة على قناتي بإذن الله.